طبعا افضل طريقة تحافظ بيها على ال gearbox بعد تخليه ما يخر دهن. طبعا انا كان عندي خر من هنا، بدلت ماكينة، بقى عندي هذا يخر ال gearbox من الصفحة الثانية من الشبنة الصايرة اللي داخلة بال gear. فعلاجها يمي ايش راح نسوي له؟ هسه راح اعلمكم شو تسوون. تجيبون دهن brake، هذا دهن brake سعره 1000 دينار، انا اشتري من اي وكيل يبيعه. تجيبه تديره مكان هاي القطرة، ليته دهن brake ترسته كلش للحلق. غايتي شنو من هاي السالفة؟ الدهن ال brake يخلي الشبنة تتفخ اكثر، راح يخلي الشبنة تتفخ اكثر وبعد ما تطلع دهن من الجهة الثانية. احكي لك عن تجربة يعني مجربها انا اكثر من مرة، من تحط الدهن ويا ال gearbox او للاكسل هو يخلي الشبن تتفخ بعد ما تظل تنضح دهن ولا تطلع. هاي الطريقة مجربة، خذها مني وبهالرقبة هاي.